ذات يوم كان رجل يمشي على شاة البحر، فنظر رجلا من بعيد ويميل إلى الأرض ويحمل شيئا ويرمي في البحر، فقرب قليلا فنظر هناك أسماكا كثيرة تململة على شاة البحر، لئلا أخرجهن من البحر موج كبير وصرعهن على الأرض. هو رجل جميل إليهن ويحملهن ويرميهن في البحر، وكان يستحييهن بسعيه، فاستهزأ على سفاهة فقال له استهزاء: ما يختل بهن بفعلك؟ هن كثيرة كم تعدادا تحيي. فسمع قوله ومال إلى الأرض وحمل سمكا واحدة تململة ورمى في البحر. هي سمك إذا وقت في الماء فسبقت إصباحا بسرعة. قال لرجل آخر بالسكون: اختل. وبالجملة سعينا الصغير إن لا يبدل كل حالات، لا يبدل كل حالات، لكن يفيد لأي واحد، فاعملوا عملا صالحا بطاقته وحيثيته. نبذل في هذا الفكر أن سعينا كم يبدل حالات، بل فكروا في هذا ما سعيت بحقه.